الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في رد صاحب الفصول على المحقق الشريف، حيث قال صاحب الفصول: نستطيع أن نختار الشق الأول ونقول بالحمل الأولي مفهوم الشيء داخل ونجيب عنه، وقد تقدم الكلام عن ذلك. وكذلك نستطيع أن نختار الشق الثاني، وهو دخالة مصداق الشيء وليس مفهوم الشيء، يعني الشيء بالحمل الشائع وليس الشيء بالحمل الأولي. وإشكالك أيها المحقق الشريف لا يرد، لأن إشكال المحقق الشريف هو أنه لو أريد مصداق الشيء للزم انقلاب القضية الممكنة إلى قضية ضرورية. فصاحب الفصول يجيب عن هذا الإشكال قائلا: إن المحمول إما أن يكون مطلقا وإما أن يكون مقيدا. فإن كان مطلقا كما لو قلنا الإنسان شيء وقصدنا من الشيء المصداق، والمراد من المصداق هو نفس الإنسان، حينئذ ستكون القضية ضرورية، كأننا قلنا الإنسان إنسان، وثبوت الشيء لنفسه ضروري وسلبه عنه محال. هذا إذا كان شنو؟ مطلقا. أما إذا كان مقيدا فهو على نوعين: إما أن يكون مقيدا بقيد ضروري كأجزاء الذات ولوازمها التي لا تنفك عنها، كقولنا الإنسان حيوان ناطق، على القول بأن الحيوانية والناطقية هي شنو؟ أجزاء للذات، يعني أجناس وفصول حقيقية، أو القول بأنها لوازم علما للأجناس والفصول الحقيقية. على كلا الفرضين تكون القضية ذاتية، عفوا تكون القضية ضرورية، لأن القيد هنا هو قيد ذاتي، وإذا كان جزء الذات أو من لوازم الذات صارت القضية ضرورية. هذا النوع الأول من القيد. النوع الثاني من القيد أن يكون القيد ممكنا، ليس جزء الذات ولا من لوازم الذات التي لا تنفك عنها، كالضحك بالنسبة للإنسان. فحينما نقول الإنسان ضاحك يكون مفاد الجملة الإنسان شيء له ضحك، فقيدنا الشيء بكونه له ضحك، وهذا القيد ليس ضروريا، وإنما هو قيد ممكن، لأن الإنسان يمكن أن يضحك ويمكن أن لا يضحك. حينئذ إذا كان القيد ممكنا تكون القضية ممكنة وليست ضرورية. إذن لدينا حالتان تكون القضية فيها ضرورية، وحالة واحدة تكون القضية فيها ممكنة. أما الحالة الأولى
اللي تكون بها ضرورية، أن يكون المحمول كلمة الشيء مطلقة وليست مقيدة بشيء. الحالة الثانية أن تكون مقيدة بقيد ضروري كأجزاء الذات ولوازمها، أيضا ستكون ضرورية. أما لو لم تكن مطلقة ولم تكن مقيدة بقيد ضروري بل كانت مقيدة بقيد إمكاني، فالقضية حينئذ ستكون ممكنة. ومحل كلامنا من النحو الأخير اللي هو المقيد بقيد ممكن، فتكون القضية ممكنة وليست ضرورية. بعبارة أخيرة يا أيها المحقق الشريف، قولنا الإنسان ضاحك صحيح تنحل إلى قولنا الإنسان شيء له الضحك، هذا إذا أردنا الحمل الشائع. ولكن مع ذلك لا تنقلب القضية من ممكنة إلى ضرورية، بل تنقلب هي من ممكنة إلى ممكنة، تبقى على إمكانها. لماذا تبقى على إمكانها؟ لأنها مقيدة بقيد ممكن، والنتيجة تتبع أخذت المقدمات. فإذا كان أحد القيود ممكن فالقضية تبقى ممكنة ولا تنقلب إلى ضرورية كما ادعى المحقق الشريف. هذا ما أجاب به صاحب الفصول على إشكال المحقق الشريف الذي قال بلزوم الانقلاب. صاحب الفصول شنو قال له؟ قال له لا يلزم الانقلاب بل القضية تبقى ممكنة. المصنف قدس سره يقول يمكن أن يقال، يريد أن يرتب المطلب بحيث يجيب عن صاحب الفصول ويقوم أو يجيب ما قاله المحقق الشريف. فيقول المصنف يقول نفس الأقسام الثلاثة اللي ذكرناها سريعا، نعيدها سريعا قبل ذكرناها قبل قليل. يقول القضية إما أن تكون مطلقة فتكون ضرورية، وإما أن تكون مقيدة بقيد ضروري فتكون ضروري، وإما أن تكون مقيدة بقيد ممكن كقولنا الإنسان ناطق، يعني الإنسان شيء له النطق إذا لم نقل بأنه فصل حقيقي، أو لا نعبر بدل الناطق نعبر بمن؟ بالضاحك أوضح. الإنسان ضاحك يعني شيء له الضحك مقيد بقيد إمكاني. وفي هذا الفرض الأخير اللي هو ياهو الفرض الأخير المقيد بقيد إمكاني توجد لدينا ثلاثة أمور. الأمر الأول هو ذات المقيد بهذا الوصف والعنوان اللي هو ياهو ذات المقيد، لا شيء. لما نقول الإنسان ضاحك يعني شنو ضاحك؟ يعني شيء له الضحك، فهذا الشيء نأخذ هذا الشيء اللي هو المصداق، يعني مصداق من مصداق الإنسان، طبعا هو مصداق الإنسان. هذا الشيء اللي هو المقيد بقيد الضحك نأخذه بما هو دون أن ننظر إلى القيد. يعني يوجد لدينا مقيد وهو الشيء، ويوجد لدينا قيد وهو الضحك له ضحك، ويوجد لدينا تقيد، يعني تقيد هذا الشيء بمن؟ بالقيد وهو الضحك. طبعا والتقيد مفهوم انتزاعي ليس له وجود منحاز في الخارج. السلسلة وياي بالمطلب، خلينا نعيد سريعا لأن راح ندخل بعد في تفاصيل أخرى. القضية إما مطلقة وإما مقيدة بقيد ضروري وإما مقيدة بقيد إمكاني.
إن كانت مطلقة أو قيد ضروري فهي ضرورية. إن كانت مقيدة بقيد إمكاني فعندنا ثلاثة أمور: ذات المقيد، ذات القيد، وتقيد المقيد بالقيد. فعندنا ثلاثة أمور، وبملاحظة هذه الأمور الثلاثة نقول توجد لدينا فروض 4. الفرض الأول: أن يكون المحمول في القضية، حينما نقول الإنسان شيء له الضحك، المحمول في القضية هو ذات المقيد من دون ملاحظة قيده. فقولنا الإنسان ضاحك أي شيء له الضحك في قوة قولنا الإنسان شيء، وحينئذ تكون القضية ضرورية. لو تكون القضية ممكن تكون ضرورية، لأننا أردنا من كلمة الشيء المصداق، يعني مصداق من مصداق الإنسان. فقولنا الإنسان شيء كأننا قلنا الإنسان إنسان، وهي قضية ضرورية. إذا كان المحمول هو ذات المقيد من دون ملاحظة قيده فالقضية ضرورية، ولكن هذا الاحتمال باطل. هذا الاحتمال باطل. ليش باطل؟ لو كان المراد هو ذات المقيد فلماذا ذكر الوصف؟ لماذا قال الإنسان شيء له النطق أو شيء له ضحك؟ إذا كان المحمول هو كلمة شيء فقط وفقط دون القيد وهو الضحك، فلماذا ذكر القيد؟ سيكون ذكره لغوا. فهذا الاحتمال باطل. إذا لا يمكن أن نقول أن المحمول هو ذات المقيد، لأنه ما زال ذكر القيد، فلا بد أن يريد القيد، ولا يمكن أن نقول أنه يريد المقيد دون أن يريد القيد. هذا باطل. الاحتمال الثاني أن نقول المتكلم يريد ذات التقيد، يريد التقيد، فالمحمول على الإنسان هو تقيد الشيء بكونه ضاحكا. يعني المحمول على الإنسان في قولنا الإنسان ضاحك أو شيء له ضحك، يا هو المحمول على الإنسان، لا المقيد وهو شيء ولا الضحك اللي هو قيد، وإنما المحمول على الإنسان هو تقيد الشيء بكونه له ضحك. فالمحمول هو التقيد. والتقيد جزء داخلي أم خارجي؟ التقيد لا، تقيد جزء وقيد خارجي. التقيد جزء، فتكون القضية ضرورية. الجواب هذا باطل أيضا لأمرين. الأمر الأول التقيد أمر انتزاعي لا وجود له إلا في الذهن، فلو كان المحمول هو التقيد بما هو تقيد لزم أن تتحول القضايا جميعا إلى قضايا ذهنية، وهذا باطل. لأن إذا كان المحمول هو التقيد والتقيد أمر ذهني، فالقضية اللي محمولها أمر ذهني شراع تصير قضية ذهنية، وهذا باطل. لأن قولنا الإنسان ضاحك ليس قضية
ذهنية، بل هي قضية خارجية. زين. الاحتمال الثالث أو الفرض الثالث أن نقول المحمول على الإنسان هو ذات القيد. عفوا، الأمر الثاني للبطلان قبل أن ننتقل للفرض الثالث. الأمر الثاني للبطلان أن المحمول في القضية لا بد أن يكون له وجود اسمي، يعني طرف مستقل، لأن موضوع القضية يكون طرف مستقل ومحمولها طرف للقضية، ولا يكون طرفا للقضية إلا إذا كان مستقلا، أي كان معنى اسميا، بينما التقيد هو معنى حرفي إضافي، والمعنى الحرفي لا يمكن أن يكون طرفا للقضية. فإذا هذا الفرض الثاني باطل. الفرض الثالث أن نقول المحمول لا هو المقيد ولا هو التقيد، وإنما المحمول هو ذات القيد. حينما نقول الإنسان ضاحك، أي الإنسان شيء له الضحك، المحمول على الإنسان حقيقة ما هو؟ هو الضحك. هو الضحك، مو شيء له الضحك، لا، الوصف فقط والقيد فقط وهو الضحك. وهذا الاحتمال باطل أيضا لأمرين. الأمر الأول، لو كان المحمول هو ذات القيد وهو الضحك، فلماذا ذكر المقيد وهو شيء له الضحك؟ إذا كان المحمول هو نفس الضحك فلماذا نذكر كلمة الشيء؟ فلا داعي لذكر المقيد إذا كان المحمول هو ذات القيد. فذكره للمقيد وهو شيء دل على أن المحمول ليس هو ذات القيد فقط وفقط، وإلا لما ذكر المقيد. الجواب الثاني يلزم على هذا الاحتمال، يا احتمال أن المحمول على الإنسان ما هو نفس القيد وهو الضحك، يلزم على هذا أن يصح أن نقول الإنسان ضحك، لأننا نقول المحمول هو القيد والقيد هو الضحك، فايش راح تصير الجملة؟ الإنسان ضحك، وهذا باطل. لا يستطيع أن نقول الإنسان ضحك، الإنسان ليس ضحكا، الإنسان ضاحك، الإنسان له ضحك، أما هو ضحك هذا حمل خاطئ. إذن لحد الآن كم فرق بين 3 وكلها باطلة؟ أن يكون ذات المقيد، أن يكون ذات التقيد، أن يكون ذات القيد، هاي كلها باطلة. والصحيح والحق هو الاحتمال الرابع الذي هو المحمول في هذه القضية هو المجموع من المقيد مع قيده. المحمول هو المقيد زائدا القيد. فقولنا الإنسان شيء له الضحك، المحمول ما هو؟ شيء اللي هو المقيد زائدا له ضحك اللي هو القيد، فالمقيد والقيد معا محمولان على الإنسان. هذا هو الاحتمال الصحيح.
الثاني قلنا التقيد. التقيد اللي هو معنى حرفي، لا هو المقيد ولا هو القيد، بل هو الحالة الموجودة بين القيد والمقيد التي هي معنى ربطي حرفي. هذا الاحتمال الثاني. أما الاحتمال الرابع يقول لا، مو التقيد بينهما، لا، ذات المقيد زائدا ذات القيد، كل منهما، ليس الأول فقط ولا الثاني فقط ولا الربط بينهما فقط، بل هما معا. إذا كان هما معا قالوا في محله إذا كان المحمول والخبر متعددا انحلت القضية الواحدة إلى أكثر من قضية. مثلا في المثال حينما نقول زيد عالم عادل، هنا كم خبر صار عندنا؟ خبرين. زين هاي قضية واحدة لو مو قضية واحدة؟ ظاهرا هي قضية واحدة، زيد عالم عادل قضية واحدة، لكن حقيقة تنحل إلى قضيتين، زيد عالم وزيد عادل، فضممنا القضيتين جعلناهما قضية واحدة. في محل كلامنا كذلك المحمول على الإنسان، ما هو المحمول على الإنسان؟ كلمة الشيء وهو ذات المقيد، وله ضحك وهو القيد. فقولنا الإنسان شيء له الضحك تنحل هذه القضية الواحدة إلى قضيتين. القضية الأولى الإنسان شيء، القضية الثانية شنو القضية الثانية؟ الإنسان له ضحك. لأن احنا المحمولين المتعددين نضيفهم من إلى الموضوع الواحد اللي هو الإنسان. الإنسان شيء له ضحك. زين نفصل المحمول إلى قسمين، فنقول الإنسان شيء، هذه قضية أولى. القضية الثانية الإنسان له ضحك، هذه قضية ثانية. كقولنا زيد عالم عادل، نقول زيد عالم وزيد عادل، هنا نفس الشيء. الإنسان شيء له الضحك، يعني الإنسان شيء والإنسان له الضحك، قضيتان. أما القضية الأولى فهي ممكنة أم ضرورية؟ الإنسان شيء، قلنا المراد من الشيء هو المصداق، والمصداق مصداق الإنسان، فكأننا قلنا الإنسان إنسان، فالقضية الأولى ضرورية. أما القضية الثانية، ليش القضية الثانية؟ الإنسان له الضحك، فهي قضية ممكنة وليس ضرورية. إذن القضية الواحدة وهي قولنا الإنسان ضاحك انحلت إلى قضيتين، إحدى القضيتين ضرورية والأخرى ممكنة. والنتيجة شنو افتهمنا من النتيجة؟ أن الحق مع المحقق الشريف حينما قال لو أريد مصداق الشيء لزم الانقلاب، الحق هو أنه لزوم الانقلاب. هاي النتيجة توصلنا لها.
لكن ليس لزوم انقلاب القضية الممكنة الواحدة إلى قضية ضرورية واحدة كما ادعى من المحقق الشريف، ولكن الانقلاب حصل من قضية ممكنة إلى قضيتين إحداهما ضرورية وهي الإنسان شيء، والأخرى ممكنة وهي الإنسان له ضحك. فنحن نوافق المحقق الشريف في أصل الانقلاب، ولكن نخالفه في المنقلب إليه. هو ماذا قال؟ المنقلب إليه هو قضية واحدة ضرورية. نحن نقول لا، المنقلب إليه قضيتان إحداهما ضرورية والأخرى ممكنة كما بينا. وعلى كلا الفرضين، يعني سواء كان الانقلاب إلى قضية ضرورية واحدة أو كان الانقلاب إلى قضية ضرورية وقضية ممكنة، على كلا الفرضين الانقلاب مستحيل. وإذا كان الانقلاب محالا فالحق مع المحقق الشريف لا يمكن أن نقصد من كلمة الشيء مصداق الشيء، لأنه يلزم منه الانقلاب، والانقلاب محال. أما جواب صاحب الفصول فليس تاما ولا يفيدنا في المقام. لماذا لا يفيدنا في المقام؟ لأن صاحب الفصول قال القيد ممكن، وإذا كان القيد ممكنا فالقضية هي ممكنة. نحن نقول لا، إذا كان القيد ممكنا انحلت القضية إلى قضية ضرورية وقضية ممكنة، وهذا الانحلال يؤدي أيضا إلى الاستحالة. إذن الحق مع المحقق الشريف. قال ويمكن أن يقال، هذا من الكلام من المصنف لرد الكلام الذي ذكره صاحب الفصول وترتيب الكلام الذي قاله المحقق الشريف. ويمكن أن يقال، طبعا المفروض يبدأ رأسا القضية إما مطلقة وإما مقيدة. فإذا كانت مطلقة فهي ضرورية، وإذا كانت مقيدة فإما مقيدة بقيد ضروري فهي شنو؟ فهي ضرورية، وإما مقيدة بقيد ممكن. وإذا مقيدة بقيد ممكن فلدينا ثلاثة أمور: القيد والمقيد والتقيد. فلدينا 4 فروض. الآن راح يذكر لك فرضين من الفروض 4 سيقول. ويمكن أن يقال إن عدم كون ثبوت القيد ضروريا، يعني إذا كان القيد ممكنا، يعني إذا كان القيد ليس ضروريا بل كان ممكنا، كون القيد ممكنا لا يضر بدعوى الانقلاب ولا يدفع إشكال الانقلاب كما فعل صاحب الفصول. صاحب الفصول قال القيد ما زال ليس ضروريا بل القيد ممكن، فإذا كان القيد ممكن فلا انقلاب لأن القضية ممكنة. احنا شو نقول له؟ نقول له إذا كان القيد ممكن هذا لا يعني أن القضية تبقى ممكنة ولا يحصل الانقلاب، بل يحصل الانقلاب حتى لو كان القيد ممكنا. إن عدم كون ثبوت القيد ضروريا لا يضر بدعوى الانقلاب كما ادعى ذلك صاحب الفصول. لماذا لا يضر؟ فإن المحمول فيه فروض 4. الفرض الأول إن كان ذات المقيد بدون ملاحظة القيد،
اللي هو شنو ذات المقيد؟ وهو الشيء. إن كان ذات المقيد وكان القيد خارجا، طبعا وإن كان التقيد داخلا بما هو معنى حرفي، لأن بمجرد أن يوجد المقيد التقيد شنو؟ حاصل، لأن التقيد جزء داخلي. فالقضية إن كان المحمول هو ذات المقيد فالقضية لا محالة تكون ضرورية. يعني قولنا الإنسان شيء، هذه قضية شنو؟ ضرورية، لأن المراد من الشيء يا شيء مصداق الإنسان، فتكون القضية الإنسان إنسان وهي ضرورية، لا محالة تكون ضرورية. لماذا؟ ما هو الدليل؟ طبعا التضييف بعد كمل. فالقضية لا محالة تكون ضرورية ويلزم الانقلاب، لأن إذا كانت ضرورية مع أنها كانت سابقا ممكنة، يعني انقلبت من الإمكان إلى الضرورة، فيلزم الانقلاب. زين، ما هو الدليل على كونها ضرورية؟ يقول ضرورة، ضرورية، ضرورية ثبوت الإنسان المقيد بمن؟ بقيد النطق أو الضحك. ضرورية في ثبوت الإنسان الذي يكون مقيدا، حتى بمن مقيد؟ ما يمن بالنطق بالضحك للإنسان. هاي للإنسان بمن تتعلق؟ الثبوت. ضرورة ثبوت الإنسان اللي هو مقيد، علما للإنسان الذي هو موضوع. راح تصير القضية الإنسان إنسان، الموضوع هو الإنسان. فإذا قلنا المحمول هو الإنسان، إذا قلنا المحمول هو المقيد، زين المقيد ياهو مصداق الإنسان اللي هو نفس الإنسان. فإذا كان المقيد هو المحمول وهو نفس الإنسان، فهذا المقيد وهو الإنسان ضروري الثبوت علما للإنسان، فكأننا قلنا الإنسان إنسان. فالقضية لا محالة تكون ضرورية، ضرورية ثبوت الإنسان الذي يكون مقيدا ومحمولا، ضرورية ثبوت للإنسان الذي هو موضوع، فكأننا قلنا الإنسان إنسان. هذا الاحتمال الأول. إذن على الاحتمال الأول القضية ايش راح تصير؟ ضرورية. لكن الاحتمال الأول صحيح لا باطل؟ باطل. إذ لو كان المراد ذات المقيد فلماذا ذكر القيد؟ سيكون ذكر القيد لغويا. الآن المصنف رأسا يقفز لك المس للفرض الرابع، بعد يترك لك الفرض الثاني وهو التقيد، والفرض الثالث وهو ذات القيد. رأسا ننتقل للفرض الرابع وهو القيد والمقيد. وإن كان المحمول ذا المقيد بالقيد بما هو مقيد بالقيد. يعني شنو بما هو مقيد بالقيد؟ يفسرها لك على أن يكون القيد داخلا. يعني المحمول ايش راح يصير؟ مركب من المقيد ومن القيد. وإذا كان المحمول مركبا فالقضية تنحل إلى قضيتين. وإن كان المحمول هو المقيد بالقيد بما هو مقيد على أن يكون القيد داخلا، فقضية الإنسان ناطق تنحل في الحقيقة إلى قضيتين. إحداهما قضية الإنسان إنسان، هاي منين جبنا؟ من الموضوع مع المقيد اللي هو الشيء، والشيء مصداق الإنسان، فصار الإنسان إنسان، وهي قضية ضرورية. والأخرى
نلاحظ الموضوع ونحمل عليه مو المقيد وإنما نحمل عليه القيد. والأخرى قضية الإنسان له النطق. زين، وهي قضية ايش راح تصير؟ وهي ممكنة. فالقضية الواحدة وهي الإنسان ناطق تنحل إلى قضيتين، قضية ضرورية وقضية ممكنة. القضية الضرورية هي قولنا الإنسان إنسان، والقضية الممكنة هي قولنا الإنسان له نطق. طبعا هنا المعلقون أشكلوا على المصنف قدس سره، أشكلوا على المثال. قالوا إذا أخذنا مثال النطق فالنطق لدى المصنف وإن لم يكن فصلا حقيقيا وجزء الذات، لكنه لدى المصنف هو من اللوازم للذات التي لا تنفك عنها. يعني من لوازم الذاتي اللي هو جزء الذات، من لوازم الفصل الحقيقي. الناطق من لوازم الفصل الحقيقي، والفصل الحقيقي ذاتي، فهذا راح يكون من اللوازم الذاتية. واللوازم الذاتية تنفك أو لا تنفك؟ لا تنفك. فالقضية ايش راح تصير؟ ضرورية. فكيف يقول والأخرى قضية الإنسان له النطق وهي ممكنة؟ راح يلزم أن تكون ضرورية. شلون يقول ممكنة؟ ناخذ المحمول، يعني ناخذ للمحمول. يا هو المحمول الشيء أو الإنسان. لا قلت لكم دققوا يا بالمطلب. حينما نقول زيد عالم عادل، هنا يا هو اللي يتعدد المحمول. المحمول عالم وعادل، فناخذ الموضوع فتارة نضيف له المحمول الأول وهو عالم، زيد عالم، ومرة نضيف له شنو؟ المحمول الثاني أو الجزء الآخر للمحمول، فنقول زيد عادل. هنا نفس الشيء، الإنسان ناطق. زين، الناطق منين تتكون؟ من شيء له النطق، فنحمل كلمة الشيء على الموضوع وهو الإنسان، فيكون الإنسان شيء، يعني الإنسان إنسان. وله نطق، مو نحملها على الشيء، لا، له النطق أيضا نحملها على الموضوع وهو الإنسان، فيكون الإنسان له نطق والإنسان له نطق على مبنى الآخر. النطق لازم من اللوازم الذاتية، فراح تصير القضية شنو؟ ضرورية. فكيف يكون هو؟ يقول هي ممكنة. هذا التحليل خاطئ، لأن حمل النطق على الإنسان هاي قضية ضرورية وليست قضية ممكنة على مبنى المصنف. يعني ستنقل إلى قضيتين ضروريتين، الإنسان شيء، يعني الإنسان إنسان، والإنسان له نطق، هاي قضية ضرورية، لأن ثبوت النطق للإنسان ضروري. لماذا؟ لأنه من اللوازم الذاتية للفصل الحقيقي للإنسان، وإذا كان من اللوازم الذاتية فثبوته له ضروري وليس ممكنا. ولذلك قالوا هذه العبارة سهو من قلمه الشريف، كون نبدلها. الإمكان هو عام ولا ضرورة؟ الإمكان العام، الإمكان العام أعم من الضرورة، صحيح. لكن كلامنا الآن إحنا عن الممكن الخاص اللي يلزم منا الانقلاب، هو الإمكان الخاص الذي ادعاه المحقق الشريف هو انقلاب الضرورية إلى ممكنة. الآن نحن نريد أن نقول لا، هذا الانقلاب ينقلب، القضية الممكنة تنقلب إلى شنو؟ إلى ضرورية وممكنة. هذا المثال لا يصح، لأنه يلزم الانقلاب إلى ضرورية وضرورية. فالأصح أن نقول له الضحك، هتشيل النطق وخلي مكانه ضحك. كلمة الضحك بعد تصير واضحة، لأن الضحك ليس من اللوازم الذاتية، فالقضية تكون قضية ممكنة. سؤال:
ما هو الدليل على كون قضية الإنسان ضاحك تنحل إلى قضيتين إحداهما ضرورية والأخرى ممكنة؟ ما هو الدليل على هذا الانحلال؟ الجواب: قالوا في علم النحو الأوصاف قبل العلم بها هي أخبار، والأخبار بعد العلم بها هي أوصاف. توضيح ذلك: أما الأمر الأول نقول لو كانت لدينا جملة وصفية يعني تدل بالمطابقة على الوصف، كما تقول رأيت زيدا العالم، رأيت زيدا العالم. زين، بالإعراب شنو تعرف هاي الجملة؟ زيدا مفعول به والعالم صفة، فهي جملة وصفية. لكن لو افترضنا أن المستمع لا يدري أن زيدا عالم، لا يدري أن زيد عالم، وأنت ماذا قلت له؟ رأيت زيدا العالم، فمع أن هذه الجملة تدل بالمطابقة على الوصف، لكنها تدل بالالتزام على الإخبار، كأنك أخبرته بعلم زيد، لأنه لم يكن عالما بل كان جاهلا بهذا الوصف. فالمستمع إذا كان جاهلا بكون زيد عالم، فقولك رأيت زيدا العالم هو إخبار للمستمع بكون زيد عالما. ولذلك هذه القضية رأيت زيدا العالم تنحل إلى قضيتين: القضية الأولى رأيت زيدا، والقضية الثانية وهو عالم. فقولنا رأيت زيدا العالم معناها رأيت زيدا وهو عالم، فانحلت إلى قضيتين شنو؟ إخباريتين. رأيت زيدا قضية خبرية، وهو عالم قضية خبرية، لكن هاي دلالة التزامية لو مطابقية؟ هاي التزامية. فإذا الأوصاف حين الجهل بها للسامع، يعني قبل العلم بها، الأوصاف تنحل في الحقيقة علما إلى أخبار، والعكس صحيح. الأخبار حين العلم بها تتحول إلى أوصاف. يعني لو كنت أدري أن زيدا عالم، وأنت تأتي تقول زيد عالم، أو رأيت زيدا وهو عالم، وهي قضية خبرية، لكن باعتبار السامع يعلم أن زيد عالم، راح تتحول هذه القضية من خبرية إلى وصفية، لكن بالدلالة التزامية. فقوله رأيت زيدا وهو عالم في قوة قوله رأيت زيدا العالم، لأنه وإن كان خبرا، لكن هذا الخبر السامع كان عالما به، وإذا كان عالما به فالخبر يكون في قوة الوصف. إذن قالوا الأوصاف قبل العلم بها أخبار، والأخبار بعد العلم بها أوصاف. ومحل كلامنا من النوع الأول، اللي هو شنو النوع الأول؟ هو وصف لكن قبل العلم به، فهو راح يصير إخبار، وإذا صار إخبار ينحل إلى قضيتين. ولذلك نقول الإنسان ضاحك
هي قضية معناها الإنسان شيء له الضحك، وهذه جملة بالدلالة المطابقية هي جملة وصفية. شيء له الضحك جملة وصفية، ولكن باعتبار أن السامع لا يعلم بذلك، يعني نفترض أنه جاهل بالضحك، فتكون هذه الجملة هي جملة خبرية، فتنحل إلى قضيتين. القضية الأولى الإنسان شيء، والقضية الثانية الإنسان له ضحك. فجملة وصفية لكنها تحولت إلى جملتين خبريتين. لماذا؟ لأن هذا الوصف لم يكن السامع عالما به. قال وذلك، هاي قوله وذلك تعليل علم، تعليل لقوله تنحل في الحقيقة إلى قضيتين. لماذا تنحل إلى قضيتين؟ ما هو الدليل على ذلك؟ وذلك لأن الأوصاف قبل العلم بها أخبار، فتنحل إلى قضيتين خبريتين، كما أن الأخبار بعد العلم بها تكون أوصافا. ومحل كلامنا من النوع الأول الأوصاف التي لا نعلم بها، فتكون أخبار، فتنحل إلى قضيتين. فعقد الحمل هاي بتفصيل شوية. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. المرتبة الأولى الإنسان هاي المرتبة الثانية، بس هاي المرتبة الثانية ناظرة المرتبة الأولى. لا ما نعلم. هو يقول أنا بس قضية واحدة لا قضيتان في عرض المرأة.